السلام عليكم اخوان، كيما شفتوا اني خدام في هاد القوس هذا كي يلا كيف ساليتو، وغادي نصور لكم هاد الخدمة ديال هاد البرطمه كاملة. اول حاجة عندنا هاد ال couloir هذا، بدينا بهاد ال couloir. هاد ال couloir كيما شفتوا الديكور ديالو هو هذا، وهذا هو القوس. هنا عندنا الصالون، الصالون خدمناه بهاد الطريقة هادي joint carreaux، ديك 60 سنتيم ديال النيو. بالنسبة للبيوتا خدمنا فيهم aile عادية بال lit ديالها، ودخلنا فيها هاد الغرغار ديال lit profil. هذا ثلاثة البيوت هذا خدمناه بهاد الطريقة. هذا عندنا ال lit طير، هبطنا عليه داك الطابلة ديالو. وهذا ثاني نفس الديكور، هذا هو خدمنا ليه ديك ال aile ديالو بال lit ديالها، ودخلنا فيها داك ال lit profil. هذا المراح وهذه الكوزينة. المهم الخدمة كاملة ديال البارطمه خدمة simple، خدمناها برطمه كاملة خدمة simple كيما شفتوا الاخوان. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، الله يعاونكم.